بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل لا تحرك به لسانك لتعجل به لا تحرك به لسانك لتعجل به لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا أيحسب الإنسان أن يترك سدى أيحسب الإنسان أن يترك سدى أليس ذلك